يلا فوضى فوضى فوضى. كل اللي بحاجة تعمله هو انك تعطيني اسم واحد. واحد علي واحمد. الفهد مات، احنا قتلناه. مين كان يصدق ان اخوي الصغير بشير ابو خني بده يتجوز؟ جاي على العروس؟ انا شهيد. وشو هذا بجوش على العروس؟ ابو احمد خاي. كانت سبني عطيته. قالتي لي اقول له يخي ده بزمان. خابيا نزودته. اخذونا شلاخ شلو ايش انديكات ايش ايشان. يخشبونش لي ما بنتظر وصدرتي من زمان. ايش لي خايم. طوف لي. ابا؟ شو مالخ الخزور لسه؟ يش لنو شني الادين ببايت هم צריכים אותך. دون! יש לי אבו אחמד דם על הידיים של 116 ישראלים. אין מחבל שרצח יותר ממנו. הבן זונה רוצח. אנחנו הולכים לסגור אותו עם חשבון. אביחי, בוא, יש לך קו נקי גם לבית, גם לרחוב. נאור, נכנס כאורח, אני ודורון נכנסים ביחד עם המתוקים. בועז, בוא, תצפית. מבין לקשפונה. זה נכון! בואו, אנחנו יכולים לחזור לשם עכשיו. זה תת שלך, דורון. תחזור הביתה. راح يكون منيح؟ لازم يعمل عملية بعدين بنعرف. إذا طلعتوا اليوم المستشفى راح يموت. إذا بطلعش من هون بالساعات القريبة مش راح يكون في لمين تعملوا عادة أي. أمال يا بنتي. اتقي الله. أنا بعرف الطريق منيح اللي الله اختار لي إياها. بتحتاجي تحكي لنا. صدقتي لك. صار بيتخون. هذا سامي صار بيتخون. شو صار؟ بشير حاول يوقفه راح تخون. أنا بعرف إنه جوزك عايش. أنا بدي أعرف إذا أبو أحمد ناوي ينتم ولا أنا لازم أنتقم. بعدين تعمليش أي إشي غبي اللي ممكن تندمي عليه، أنت بعدك صغيرة. أنا بدي انتقام. بدي أكون شهيدة. أنا خايف لك موته. تفسد أبو أحمد وخذها بيتها. بلي شيلوت، بلي تروتين، عشان زي نعسه ونشمع. بدي أفخني بابا. أنا سامع لك مليون وخمسين شيكل. יש לנו אינדיקציה שאבו אחמד ברפידיה. אחד הרופאים במיון מטפל בו. אבו אחמד, הוא עייש בס בצהול. הוא עייש בו? בחייתק, מחתש צעדין אדמה. ממכן יקוין ארטיג'ש במוח. שוקרן, דוקטור לשירין. אפון, אמיר. אלמלא נשי, בסיירת אלסעף. שירין אלעבד. יש לנו הזנה עליה? יש לה אייפון מחול. חייב איך היא באופי זה למחשיב. דוקטורה, עתיני טלפון אקסוואן. هلا صار معي رقمك. ما قدرتش تطلب؟ هي الشنطة اللي حتاخذيها معك بتشغليها بعد بالضبط ثلاث دقائق قبل ما تنزل. هذا النادي مش أي نادي، هذا نادي صار ولا قتل بشير. بتدخلي لجوا، بتقعدي على البار، بتشغلي الجهاز، بتخلي الشنطة بتطلع لبرا. هيدي شندو، أبي جوا، داريا، ميتة. إن شاء الله ما نكلم خير. هلا بس شاف خاني دم نزل. קשה לצאת לביצוע? הוא לא יוצא לשם ביצוע, מואנה. זיוון צריך לשמוע שאני לא יוצא לביצוע היום, אין אורית יוצא. מין שהפכת אותה למסתערבת הפרטית שלך. לא יכול להיות ככה. אני הולכת לספר לו. געגעתי אליך, אחי. גם אני. למה שופסק אול מרו במוסטשפה? קונטה. וואלה, הרי סעיד ליד יש נטי חילואה. אתה עם הדוקטור הלא נכון. תיכנס לו אותו עכשיו ובום. יאללה, יאללה. اسمعني منيح دكتور ابو شريف، احكي لي كل شيء بتعرف. تعال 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 كشفوا لي. بيقوا نكمه على مش شو هرج، هوجم لخبطه شنو؟ اين مصاب شيء مكري؟ انا رحت اسبر لدور. بديكو خزر ليخينا وانا ما دخل قبلوا هذا. بس انت لو قلت شيء اسبر له. وما من انتم شنيخين تفوكين. لازم اقابل ابو احمد. لازم ننظف لي اسمي. اكيد بيشتغل مع اليهود. אני אשופו. זה אבו אחמד. אני רוצה את כל הצוות פה, ברור, סטיב, אביחי, נאור, בועז, את כולם. למה בועז יוצא? תחליט אם הוא גיסך ואתה הבייביסיטר שלו, שהוא לוחם פה. אני המפקד והוא בתצפית. אתה המפקד, אתה קובע. אני שואל אותך אם אתה מפוקס לצאת למבצע, אתה מפוקס. כן, כן. שוכרן, אבו אחמד. אללה מעכ. בועז! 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 אתה מוסלם? אכתר מינק. וואלה! אתה יהודי. אתה צריך לשמור עליו!
هاي الايد اللي قتلت اخوي بشير. ربنا سبحانه وتعالى عندهم كل الناس بعدك انت لعندي. يا يا مسكنا مستعرب بس لازم نعمل له عمليه. يلا يلا. هيك بتخطف امي؟ انت ما كنتش رح توافقي تعمل العمليه. حررها. اعملي اللي طلبته منك هلا. شو بدك اعمل له؟ عمليه صغيره. بنت علي كرمي بدها كليه. وش نحن نوصيه مخشب مع شو 10 سنين اتت نعمي على جوفه שלו אחרי ששחררת בשביל 1000 רוצחים. בוא ניכנס לכפר שלו, נביא את אשתו ואת הכושלאים אימא שלו. רון, תירגע, ישראל היא מדינת חוק. גדעון מביטל רוצה לדבר עם המצרים, לעשות חילופי אסירים. יש עוד אפשרות. אז לך תחזיר לי את האח שלי. זה מרד. יעיפו אתכם לכלא. בוא, אז אני עושה את זה בשבילך בלי לחשוב בכלל. אני לא אעשה את זה בשבילך. אני הולך להביא את בועז, מי שרוצה שיבוא איתי. אני בא. תוריד. פוט על הסיירה, פוט! פוט! סער, מישהו חטף את השיח' עוד אללה. מורנו, אם זה האנשים שלך, אתה תשלם על זה בקריירה שלך. תגיד, אתה השתגעת לגמרי? זה הדרך היחידה להציל את בועז. עדיף שתדע כמה שפחות. אבו אחמד מאור, בועז שרין סיעה, יתלק סרח סהבנה. ומוואפק? وإذا هو بوافيش بعت على كراسك بدخوا تدوروا نوصيوا لي كليا نمشي في بودون بوس احنا بنعرف ومتاكدين انه اللي خطفوا اليهودي اخذوا له كليه هم طلبوا مني اعملوا عمليه بس ما طلعت له كليه وهم اعطوني احط له شيء ببطنه سي شيء الكتروني انا بعطيك 150 اسير وبدي كده ولا بدي اكون موجود بشكل شخصي اذا بصير شيء لسحبي انا بنفسي رح اجي واقتلك واذبح عيلتك وحمولتك واتشرب دمكم إذا أنا مش غلطان، أنت وأبو أحمد تعرفتوا عبعد ببرلين لا؟ تسافروا مع بعض مع أولادكم الاثنين الصغار الحلوين الله يخليهم. نسيم والأولاد لازم يتخبوا. اليهود مش راح يقربوا على نسيم والأولاد. عبير! عبير! عبير هون. شو؟ أبو أحمد إيش تعمل؟ إذا بتفجروا بوعز، أول إشي أنا بقتل عبير. ولا تحسب أن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. فلتوا علينا. بوعز بوع لفو. الله أكبر اكبس. إيش؟ بوع لي بوعز. إيش؟ اكبس الله أكبر الله أكبر اكبس. شخرته روح شيخ دغلو دغل. ויש דיווח שהייתה באירוע ילדה עם חגורת נפץ עליה. תעבירו את הילדה מיד להדסה במסוק. שו רח יקון מוואפק רח תוסל על המסטשפה לישראלי ותואף איתכדי לעילאג' תבעהם? בואו לך, היי בנתי. אינתי ארמלת אלפהד. יריד לב עלי שט כונת ארמלת אלפהד. אנה בישראלי יומה. פרופסור שלידו לחבירה כמוחד בלבלעד שהיא סבת אל העניין. נו, פליז, טרנספר הר תרומה לה, we have enough good doctors if all on. If we won't operate soon, she might lose her sight. בסבבק, שייך מת. وعبير الله يعلم شو صار لها. لو انك ما جبتش بنت خالتك الشرموطه كان كل هذا ما صارش. اليهود عرفوا انه انفخها، كيف عرفوا؟ الناسين شلخا يبيعوا تمدينا بو كيمات لصف ملحمه. نالت لادي اخذ خرب الفرقه اليحيده الزوت. ما دون افتت سدم ابا ايش وانت خذ نظاره روح عند الدكتوره اعمل لليهود يا شرموطه عم تخونينا مع اليهود ويا شرموطه. وين هو؟ قابل الشباب الجداد اللي متطوعين على العمليات. ابو احمد بفكرينك بيعطيه لليهود بسببك بنته بالمستشفى والشيخ مات. ايش بعت هدول المجانين لعندها؟ بس هي من عائلتي. كل شيء ممكن يقرب على خطتي او برنامجي رح اذيه، حتى لو بكون ابو سماره وحتى لو بتكون انت وحتى لو بتكون امك، واضح؟ ما صدقتش لما قالوا لي، بس لما جيت على الاوتيل المعفن لقيتك بتنتاكم وعلى الخرم من الامن الوقائي. ابو احمد سحبك بدي يقتلني. انا الوحيد ممكن احميكي منه. انت فوتته على حياتي، انت تهرب. اصلا من انت تنك تعلمني كيف بيديروا حرب؟ عمرك حملت سلاح بتعرف شو يعني رصاصه تفوت ببطك وتوزع تمزيع؟ ما خشبتش تديك مولي تكاميرا بني ناسي شو من بعض. نمت انا مخزر ايتي يخيده وتتسبت. اني مخلص مسيبات عيتونايم، اني مسبر عليهم ببيرتي باتيم، انا خمسه شبوين بعز عشان يبتعينوا لهم بعوش. احنا عارفين ومتاكدين انه ابو احمد بيشتغل على شيء كبير 9/11 ستايل. انا كل اللي بعرفه انه بسوي مقابلات مع المصابين. اجيت على مقابله مع مين؟ مع المعلم. شو مخبي علي؟ فيش عندي بيت ارجع له. بس عندك مرة ولا؟ وانا ما حلفي للزلمة اللي خيب عمل عيلته. شباب رح يعطوك تليفون، بدي اياك تكون جاهز 24 ساعة، بعد كم من يوم بتصلوا فيك وسيتها بكون اجواء العملية.
أمينة عم تشتغل غير معاجنة. عمل الأمن الوقائي. يا حمار، إحنا الأمن الوقائي. ولا زلمتك يبطل لفلف بين جرينا، لأن المرة الجاي راح عن جد يصير شهيد. دومون، هيك ياخد قبايته. أنا بمرخك سيخة تليفون أحد من يخسر أبو أحمد. زي تشان شل بام بخيم، أفي خلون يخسر كل كخ عموك، ويقول يتكشف بكل رجعة، أنت يودي أتزي؟ لا يسكن تما ريخت بأربطة كام وترفت كذا. اليخيدي شبهت مسكن بو تخيم شلو زي دورن كابيليو ومخانا لخت أتزي. أنت رح ياخده مع بكرة المختار. بكرة الساعة 10 الصبح بدي إياك تطلع على السوق القديم ببيتونيا. تستناهم هناك وما تودعش ولا أي شخص. متى بنخرجت زي أخشاب أنت يودي؟ هذا اللي كان وراء الباب اللي كنت لازم تكسره. بتكون زلمي مقاتل فلسطيني وبتنظف اسمك، انت اللي بتقتلها بايديك. شو بتقتلني؟ بتتجوزيني. وليد ولا حدا رح يقرب عمرتي. لازم افكر بالموضوع. انا رح على البيت على برلين، انا ما اخذت بلاد وطار. انا ما عدتش بعد اتحمل هاي الشيء. حياتك بس اعطيني خمس دقائق نلتي. ابو احمد تبع اليوم مش نفسه ابو احمد تبع امبارح، لازم يروح يخلص. مهم انك تعمل الشغلات بايديك. لك انا هقتله. انت الوحيده اللي بتقدر تقرب عليه. بيوم من الايام اليهود رح يصروني. بدي اياك بعض اليوم تكون جاهز تبدلني. ايدو ما توصل. وفي مخبرين. اكل عسيتي بشبيلخ. اكل عسيتي بشبيلخ زي متاخ شلخ. هبت لي אותו מת. بدي شترون. اذا حياتك بتهمك بتتجوزين وبصفتك مراتي ولا حدا رح يقرب عليك. طيبة. عايش. تعال نتجوز. زاد السفر الألمانية تبعك وتبغى الأولاد. تاكسي بتخدكم لأوتيل بتل أبيب. بكرة بتسافروا لبرلين. أخذوا جوازات السفر الألمانية تبعون لسرين وتبعون الأولاد. قبلت ما شو رصيت هتقولي خب خبر متبيد. كل اللي عملناه لحد اليوم عشان نصل لهي اللحظة. الماي راح تكون بداية نهاية الصهاينة. جماعة أبو ماهر مسكوتي لما طلع من عندنا كانوا متأكدين إنه واحد من جماعتنا. جابوا كابتن أيوب حق إخوان. شو طلع؟ ما تصيبه. قبل ما تصيبه. بدي اليوم كيف؟ إيه. الأصحاب. أنا بقاشتي أتوم. أتومي. إذا أبو أخمن. أنا بقاشتي أتوم تقريبا يقاتي إليهم أني أبوك بفنيم. إما قلت إيمي أني. يا أخو خسر مدى أخو شو يقول لك أنا اسمه. يا أخو خسر مدى داقي. أيوب ياخد قبايته. פאודה, העונה החדשה, מ-31 בדצמבר, רק ב-YES.